أمجاد مملكة ميديا. أمجاد ميديا. إن هذا الاسم مرتبط في الذاكرة الوطنية والإقليمية والعالمية بأمجاد الشعب الميدي الذي أبى الخضوع للدولة الآشورية وثار في وجهها مرة تلو أخرى إلى أن أسقطها وأزاح كابوسها الثقيل عن جميع شعوب غرب آسيا، وهو إنجاز فريد عجز عنه الآخرون. كما إن اسم ميدي مرتبط بأمجاد الدولة الميدية التي ذاعت شهرتها في العالم، والتي كانت حينذاك سيدة الشرق الأوسط إلى جانب مملكة بابل ومملكة ليديا ومملكة مصر. الميد وتحرير الأمم والشعوب. قال هيرودوت مشيدا بانتصار الميد على الآشوريين: شق الميديون عليهم عصا الطاعة فحملوا السلاح في وجوههم وقتلوهم ونزعوا عن أعناقهم نير العبودية وباتوا أحرارا. وكانت تلك مأثرة اقتدت بهم فيها أخرى أتيحت لها أن تستعيد استقلالها. وهكذا استفحل أمر الثورة، فكان أن نعمت الأمم في كل أرجاء تلك الأراضي بنعم الاستقلال في تصريف شؤونها. وقال النبي العبراني ناحول يصف سقوط نينوى أمام الهجوم الميدي البابلي، ومعبرا عن ارتياح الشعوب والتي كانت تخضع للآشوريين. وكان حينذاك أسيرا في نينوى وشاهدا على الأحداث. النص: نعست رعاتك يا ملك آشور، اضطجعت عظمتك، تشتت شعبك في الجبال، ولا من يجمع، ليس جبر لانكسارك. جرحك عديم الشفاء، كل الذين يسمعون خبرك يصفقون بأيديهم عليك، لأنه على من لم يمر شرك على الدوام. الكاتب الدكتور أحمد الخليل، إعداد سردار رامان.